بسم الله. السلام عليكم، مساء النور عليكم، مساء الفل والياسمين، مساء الورد. عدنا والعود أحمد من جديد. هذا وين درت واحد القهوة في الشبوبي، ربي يبارك. قهوة في الشبوبي، اللي بغى شي قهوة في الشبوبي، قهوة لوزي يا مدام، قهوة لوزي ب l'appareil هذه، الله يبارك. هذه ما نقولكمش عليها. هذا اللي بغى يشرب قهوة من l'appareil تاعي بالذراع به، لقيت لها واحد الكابسيل هكذا بالسيف. قهوة لوزي. مساء الفر والياسمين، مساء الفل والياسمين، مساء العسل. الله يسلمكم. انا نشرب قهوة ما نتعشاش، مانع عليا طبيب العشاء. سلام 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 سلام. هيا الولايات، كثروا لنا الولايات، دوك نعت لكم جديد الولايات، الحرب على الولايات، لازم تكثروا لنا البارطاج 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 البارطاج، الدعم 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 الدعم، بلا ما نزيدك يا مدام. ال partage وين راهم l'équipe؟ وين راهو؟ وين راهم l'équipe؟ وين راهي l'équipe؟ يا جبت لكم سلعه لوزي، بصح كي ما كثرتوليش ال partage مانيش راح نعرض. ما كثرتيليش ال partage يا مدام مانيش راح نعرض السلعة. عيطي لبنت خالتك، البنت عمتك، سلفتك، كذا منو من هيه، بلا ما نوصيك. سطيف، العلمة، الولايات، البرج، المسيلة، الولايات اللي راه معنا بقوة يطلقوا الاسامي الولايات تاعهم. مساء الخير، رانا نستناو في ال live. مرحبا بك، مرحبا بك مدام، تشرفنا زيارتك. حيينا اليوم تاع ال cuisinière، ما عرفت اني من يوم تاع ال cuisinière، دوك نوريها لك. تعيش وين؟ في العلمة، امام مستشفى العلمة، مقابل السكة الحديدية، موقف الحافلة 39. قولي لهم l'hôpital تاع العلمة صرب الخثير لاصق فيه، l'hôpital تاع العلمة صرب الخثير لاصق فيه. اليوم جيت عندكم والسعر والمحل موش واضح مع اكتظاظ وشكرا. وش راح نقول لك؟ وش راح نقول لك؟ كل طير ويلغي بالغاه. وتي بغيتي يا مدام تشري مرحبا بك، بغيتي ما تشريش ثاني مرحبا بك. ليش تتفرجي؟ مصمصي عينيك، شلي عينيك. المهم كثرونا ال partage باه نوريك اللوز مدام، كثرونا ال partage باه نوريكم اللوز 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 اللوز. جبت لك الفكرة هذه اللي هي في الشبوبيه يا مدام. شو كي دايرة؟ ديري عليها المغط تاع المقله، زيد sauter لهنا، ديري عليها الفط serviette كذا منو من هيه، وتلصق ب l'autocollant مدام، جد وسهلة ما تتصوريش كيفاه. l'autocollant هاي تاعها كي دايرة، بالك تبلك بالكش ما تبلكش. هاي l'autocollant ينعت لك تلصقيها طريقه سهلة جدا. بصح ما كثرتيليش ال partage مدام كي راه نعت لك اللوز. الولايات الولايات، تحياتنا الناس وهران. السنيوات تاع البيتزا ولا مازال جبناه ما مادام السوق راس سطيف سطيف سطيف. كاينه واحد l'équipe تاع التجار اخويا يخش يتفرج بصح ما يجمجم ما يبارطاجي، يجمجم اخويا. الا راك دير هاك، الا راك دير هاك، راني راح نعت لك اللوز صديقي، راني راح نعت لك اللوز صديقي. 45000، 45000. ها هو مدام اللوز تاع الصح. هذا ال chalumeau كون نخدم لك به ما تتصوريش واش نخدم به في المنزل، ما نقولكش انا ما معناها. نزيدو نصوتي واحد ال sauteuse هذه يا مدام. ها هي مقلة في الشبوبي، مقلة كبيرة حجم كبير تاع طبابخه تاع دار عراسي شخشوخه، تجمري عليها كذا من ومني. كانت دير 200 نقلبها لك 120. ارحي اللوز، هاو بن ثابت قال لك ارحي اللوز. نزيدو نصوتيو لهذه يا مدام. جبت لكم انا هذه الفكرة هذه اللي في الشبوبي، ال chope هذا تلقاوه لا من تلقاه غير عند العملاق، ومن بعد باه تولي تشوفيه في المحلات الاخرين، تلقيه تشوفيه غير عند العملاق ومن بعد تشوفيه في المحلات الاخرين. انا نعت لك تفرجي برك، اني ما حبيتش نطرحه كل بان نعت لك les modèles. باقي لك مدام كل يوم نوريك حاجة، كل يوم نوريك حاجة. هذا السعر تاعو في الشبوبي ما نقول لكمش عليه، خليه في ال suspense. جبت لك مدام هذه فكرة في الشبوبي، البوب 8 فكرة في الشبوبي، هي على شكل مقلمه باطل بلاش يا مدام، سلعه لوزي باطل بلاش. ارحي اللوز قال لك 35000، ارحي اللوز. جبت لك la cocotte هذه تاع السباغيتي تركيا ثاني في الشبوبي، توصيل 58 ولاية. كاينه هكذا في السباغيتي وكاينه هكذا في الشبوبي، هكذا كي دايرة هذه وهذه. جبت لك هذه نزيد نديكم معايا باه نعت لكم الجديد. على بالي باللي كاين ناس ما شافوش الجديد، انا نعت لهم نوري لهم هكذا برك، نعت لك صدفة برك مدام. هذا تاع la pâteuse mélamine هاو كي داير. شبوبي، جبت لك ال plat هذا تاع نص بيتزا هذا، هاو كي دايرة مدام. 10,000 ارحي اللوز، 10,000 ارحي اللوز، 10,000 ارحي اللوز. نزيد نوريك ولا لا؟ المهم راني نعتك غير نخليهم مفرزعين باه غدو يجي بن ثابت يعدلهم. بن ثابت ما جاش يخدم اليوم، تكسر من كراعو، ادعيو له بالشفاء، ادعيو له بالشفاء. بن ثابت صاحبي وتكسر من كراعو، حسدوني فيه مسكين. زيد شوفي ال sauteuse، شوفي المقلة، شوفي كذا، شوفي كذا، شوفي المقلة هذه برمة dorée، هذه دايرة حالة 58 ولاية تكماندي فيها. كيما نقولوا حنا تكوموندي، حنا نقولوا تكماندي. وين تحل في سطيف عن قريب مدام، عن قريب راح ندير لك projet شبوبي في سطيف اللي هو لازم 58 ولاية تولي تحضر لسطيف. المهم ما نقول لكمش، هذيك مفاجأة وحدها. هاي ال crêpière madame، ال crêpière اورينا، وين تلقاي la marque اورينا هذه شري. ليش مش شرط تشري عليا مدام، من لقيتيها اشري. انا ما نقولكش السومه، بصح سومه هبال، 120، 130، 140، سومه هبال. طاجينه ما نقولكش double face، فيه 45 وفيه 40 وفيه 35، ما نقولكش السومه. جبنا لك المقالي هذو، هذه مقلة في الشبوبيه مادام ما تلصقش تاع local، ودير 160، 140، كاينه 160، كاينه 140، كاينه 100. المهم زيد نديكم معايا، كاينين حوايج ما نعتملكمش على جال التقليد، معليش نعت لكم شوية حوايج هكذا. الاولاد فرحوا الاولاد، الاولاد جبنا لهم les Lego madame، باه بنك يولي ذكي يتربى على الاقل على الذكاء مادام. ها شري له les Lego، كاين على شكل سيارة، هاي كي دايرة، هاي كي توقف، تسمى ما يتعبك ما والو، تخبيهم له لهنا même طوها ويلعب بها. فرحي الولاد مادام باه تنمي له الذاكرة من الصغر. كاين هكذا في البيدون، كاين هكذا حجم كبير، هذا نعرف فيه قدام pièce، هذوك نديكلاري قدا فين pièce. نعت لك بركة راني نفوت parce que راني نزرب، لخاطركش عندنا سلعه داخله جديدة لازم نفرخها اليوم. هذه ثاني في الشبوبيه مدام بولينغ، فرحي الولاد مدام. وراهم الولاد، وراهم الولاد، حوسوا لي على الولاد، وراهم الكتاكيت، وراهم الكتاكيت، وراهم الكتاكيت يلعبوا. هاو البولينغ، هاي البولينغ مدام، فرحي الولاد، فرحي الولاد، هاي البولينغ. هاو العملاق ديما يجيب لك الافكار اللي هي في الشبوبي، افكار اللي هي في الشبوبي يا مدام، ما يهرجوك ما والو، ما يهرجوك ما والو. ايه اللوز مدام، هاو اللوز، هاو اللوز مدام، الغيرة كتلتها، ايه الغيرة كتلتها مسكينه، كتلتها مسكينه مدام، الغيرة كتلتها، ما تهضريش معاها، كتلتها. بسم الله ما عزك يا وجه الله، بسم الله ما عزك يا وجه الله. هذه Pop It 35 solde madame، solde madame 35، ما ب 100، ما ب 200، ما ب 50، 35 بركة مدام، 35 الف. كاينه على شكل ديناصور، خلي الولاد يكسروا. ها كاينه على شكل قلوبه تما même البنات، كاينه على شكل carré. المهم 35، 35 الف، 35 الف ريح اللوز. نزيد نديكم معايا لواحد بلاصة. قال لكم هذا وشنو peignoir، اللي حب امو وعنده عجوزه كبيرة في الدار، كاين اللي يعرفها كاين اللي ما يعرفهاش. اللي عنده عجوزه في الدار يدي لها هذه، اللي عنده عجوزه كبيرة في الدار يدي لها هذه، باطل بلاش، باطل بلاش، باطل بلاش، باطل بلاش. 60,000، 60,000 مدام. هذا spécial peignoir، spécial العجايز الأمهات، اللي يبغي مو، اللي يبغي مو يدير لها واحد كيما هذا. même temps هاي كيفاه الماء والملح اخويا. اللوزة مدام يهضر ب60,000 برك. سيليكون هذا كان يدير 150، والله غير بعته انا ب170,000 في وقته. اليوم راهو ب60,000 عند العملاق، توصيل 58 ولاية. الولايات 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 الولايات. اعطيوني دوكا، مش فاهم انا، قادر نطرطق لكم الكراطن وكل، قادر باش نطرطق لكم. نزيدكم والله ما كان له، نزيدكم والله لا لا. ولاية ما يمشي معايا، هذه يقولوا لها دار القط. هذه دار القط، كاينه حجم كبير، حجم صغير، كذا. soldat madame، خلينا، ما حبش تجبد، خلينا ال shop madame. جبتك ال shop هذا، ال shop هذا باطل بلاش، باطل بلاش، باطل بلاش، باطل بلاش. solde لوزي، solde لوزي. وين راهم التجار؟ وين راهم التجار؟ هذا في la Chine يدير 17 رمبي، ويضرب ضرب في 32 كدا يروح. وين راهم التجار اللي يفهموني؟ على بالي كي نقول له هكذا عند العملاق راهو ب 35,000، 35، 35,000. حوسوا لي على الانسات، الامهات، العجائز، 35,000. اي ما نزيدكش، ما نزيدكش يا مدام، هذه برك وما نزيدكش، نعتها لك هكذا برك وما نزيدكش. باطا تاع المعجون شفوا عليه 35 في ال shop هذا، وكاين منه. اصحاب الولايات والله غير تسمحوا لي في هذا ال shop، mais نخلي لكم اللي يدير عليه la commande نخلي له. تقدري تتصلي بالماسنجر، بالواتساب، عندك الماسنجر، الواتساب والفايبر راه يمشي. دوك البنات دوك راهم يستقبلوا، ماذا بكم تعيطوا في الهاتف، دوك تلقاو بنات يستقبلوكم. كاينين ثلاث هواتف، النجمة برك خاطيني. عندك العصاره هذه يا مدام راهي solde، solde لوزي ثاني، mix d'or عالميه. ديري حسابك تشينا رمضان، ما تنسايش شعبان. المهم الناس الكل تحب العصير في رمضان. يهاو اللوز يا مدام كان ب 240 ولا ب 200 الف، باطل بلاش، باطل بلاش. زيد نديك تحوسي معايا ولا ما كله؟ عندي سلعة ثاني. رمضان، تفكرت رمضان. هاو اللوز يا مدام، ها كاينين حوايج ما نقدرش نصورهم. هاو اللوز deux pièces ب 35، زوج حبات ب 35. هاو اللوز يا مدام، sauteuse، كذا كذا كذا. كون نقول لكم سعر البرمة على بالي باللي الجزائر تتقلب اليوم. ما نقول لكمش، ما نقول لكمش، لا خاطركش عندي كمية قليله ونخاف دير لي مشكل. قال لك بقداش مادام؟ سقسي سقسي العملاق، قولي له قال لك بقداش؟ بقات كمية قليله بصح على بالك قداش. السنة ما تعيطليش دوك ماريا، دقيقة يا ماريا، دقيقه، علاه يعني علاه؟ يا ماريا دقيقه، يا ماريا دقيقه. قال لك بقداش؟ قولي دوك. كنت تسمع السومه تهبل، كنت تسمعي السومه مادام ندوخك، ندوخك بالسومه، ندوخك. باطل باطل والله باطل. ها كشتيها كي دايره، 50,000 بركة مدام، 50,000. ها هاني حطيتها او l'étiquetage راهو يهضر، code-barres اللي راهو يهضر. 50,000 بركة madame، 50,000، 50,000. هذه ثاني طاوة trois pièces، هذه ها trois pièces اي متوفرة 55,000 هذا الموديل، وكاين ب50,000 وكاين ب65,000. ومن بعد نقول لك على واش كاين الفيتوات، les modèles كل باطل بلاش. احبس ما تشوفونيش يا ماريا، دقيقة، علاه يعني علاه؟ يا ماريا خلينا، لا يعني لا يا ماريا دقيقة، دوك نهز عليك. هذه هاي deux pièces madame، ها زوج كبار في الشبوبي. ما نزيدكش مادام، ما نزيدكش. هذو الالومنيوم ما نقدرش نقول لك السومه، لا خاطركش على بالي باللي نديروا فوضى عليها. انا منعتها لك دوك، mais واش راح نقول لكم؟ غدوه راح يكون solde هبال. السلام عليكم، تحياتنا، تصبحوا بخير للجميع.